من باكر الساعة 3 عصرا على قاعة الإدارة المحلية مهرجان تكريم المبدعين، والذي يقيمه ملتقى واسط الثقافي والاجتماعي. وصلنا إلى مسك الختام والشاعر خلف المسعودي. على شنو تريد اسولف لك يا ندمية قلبي وكل حلم مني؟ على شنو تريد اسولف لك يا ندمية قلبي وكل حلم مني؟ يا ندمية يا ندمية بغيابك صرت احس وجهي يلدميت تصوفر وطلعت طرقات بي. الله الله انا بطيء. الله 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 يلي ولعتني في هواك وعودت قلبي على كثرة شجونه. والله اشهد مالي بالدنيا سواك، ولا تصدق قلبي عنك يبعدونه، وان كان كاسر خاطرك عمري فداك، ولا يهمك والدي من يشتمونه، والحمد الله الباري منهم من حماك وسكن بقلبي قبل هيضة جنونه. الى ربعي ما محتاجكم تدرون كلش زين، ما محتاجكم تدرون كلش زين، النهر يشبع مذلة لو نشف مية، النهر ما بينفع لو مو غميج يصير اذا مو للخلق تشطف سواجيه. وترى طبع العقاب يعيش دومه بعز، لكن ما بيه كشخه بدون خاشيه. وحالات الجندي، حالات الجندي مو سلاح لو شاجور، حالاته من يحط على الراس بيريه. الله الله الجندي، حالات الجندي مو سلاح لو شاجور، حالات الجندي مو سلاح لو شاجور، حالاته من يحط على الراس بيريه. مرات الهوى من يروح روح تروح، ومرات بقطعته تختنق ريه. ترى الشايب حياته تخلص بس عثرات اذا مو وسط شفه الشوف عوجيه. مرات الهوى من يروح روح تروح، ومرات بقطعته تختنق ريه. وترى الشايب حياته تخلص بس عثرات اذا مو وسط شفه الشوف عوجيه. العايف له وطن وساكن وطن للغير، اذا رايد الذلة شوفه جنسية. العايف له وطن، العايف له وطن وساكن وطن للغير، اذا رايد مذلته شوفه جنسية. الهورش ما كشخ بالماي ما ينهاب، حالاته وقيمته وكشخته ببرديه. الكلمة الموش حلوة، الكلمة الموش حلوة كون ما تنقال، ترى الموخوش ما تسترها بوشيه. الكلمة الموش حلوة كون ما تنقال، ترى الموخوش ما تسترها بوشيه. الهيبل بالزرع موش الزراق البي، الهيبل بالزرع، الهيبل بالزرع موش الزراق البي، الهيبة السنبله من الصير محنيه. الهيبل بالزرع موش الزراق البي، الهيبة السنبله من تصير محنيه. اعرفهم عدل من فتحوا عن الناس، لكن تخلص اقول وكاتم البيه. اخاوي الذيب وامشي وياه وين يريد، ولا امشي ويا واحد لاعب النية. اخاوي الذيب اعرفهم عدل من فتحوا عن الناس، لكن تخلص اقول وكاتم البيه. اخاوي الذيب وامشي وياه وين يريد، ولا امشي ويا واحد لاعب النية. وترى الصحراء غريبة، غريبة الطير بيها يموت، ترى الصحراء غريبة الطير بيها يخاف. حالات الصحراء من تسكنها بدويه، واللي يحرك الهوى وينشلع خله يروح، وعلي زحمة بعد ينجاب طاريه. شكرا جزيلا شعراء شيخ سعد، شكرا لمسك الختام. وايضا اسمحوا لي باسمي واسم شارع دجله الثقافي واماسي شارع دجله، وايضا باسم منظمات مجتمع مدني نرحب بالاستاذ ياسر العرداوي من منظمات مجتمع المدني من الحلة. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. وايضا احب اختم بديت دارمي للشاعر سلمان شدهان الربيعي من شعراء واسط، يقول: بلوى ابتليت بعين كلش وكيحه، بلوى ابتليت بعين كلش وكيحه، كل ما تشوف عليا وتقول لي صيحة. شكرا جزيلا.